بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخواني الكرام، مناظرة اليوم في غاية الأهمية بعنوان صلب المسيح المزعوم بين الإسلام والمسيحية. أولا، طبعا الأستاذ المناظر المسيحي إذا أراد أن يثبت قضية الصلب سيلجأ إلى ماذا؟ سيلجأ إلى الأناجيل الأربعة كي يثبت منها أن المسيح قد صلب. وهنا نبدأ هذه المناظرة. لابد أولا أن تثبت المكانة التاريخية للأناجيل الأربعة حتى تستدل منها. أنا أريد أن أريكم الآن بالمصادر أن الأناجيل الأربعة لا يعتمد عليها في معلومة صغيرة تاريخية، فما بالك بقضية كبرى مثل قضية صلب المسيح المزعوم. الأناجيل الأربعة مجهولة الهوية، لا نعرف من كاتبها، وإن كان ينسب متى ولوقا ويوحنا، لكن في الحقيقة نحن لا نعرف من الذي كتبها. والدليل على ذلك التفاسير، والعلماء المسيحيين هم الذين قالوا ذلك، هم الذين قالوا أن كتبة الأناجيل لا نعرفهم. نبدأ واحدة واحدة. أولا بإنجيل متى. من هو كاتب إنجيل متى؟ نفتح مصدر مسيحي، أنا الآن لن أستدل إلا بالمصادر المسيحية. في كتاب مسيحي اسمه التفسير الحديث للكتاب المقدس، العهد الجديد، إنجيل متى. يقول في صفحة 23، يقول عن إنجيل متى، يقول إنه لا شك كسائر الأناجيل عمل غير معروف كاتبه. عمل إنجيل متى عمل غير معروف كاتبه. هذا مصدر تفسير الحديث. في مصدر آخر اسمه دليل إلى قراءة الكتاب المقدس، صفحة 183 للأب اسطفان شرابنتي. يقول في صفحة 183 يقول التالي: أما كاتب الإنجيل الحالي، يقصد متى، كاتب الإنجيل الحالي فهو غير معروف، كاتبه غير معروف. طيب، في مصدر آخر كتاب المدخل إلى العهد الجديد، صفحة 245، يقول التالي: وهنا يواجهنا، هذا طبعا المؤلف هو القس الدكتور فهيم عزيز، يقول في صفحة 245: وهنا يواجهنا السؤال: من هو الكاتب إذن؟ يقصد كاتب إنجيل متى. من هو الكاتب إذن؟ يقول: لا نستطيع أن نعطيه اسما، قد يكون متى الرسول وقد يكون غيره، يعني ممكن متى وممكن غيره، احتمالات، ضعوا أنتم الاحتمالات من عندكم. أيضا في مصدر آخر مهم، الترجمة اليسوعية، والأستاذ المناظر كاثوليكي وهذه ترجمة كاثوليكية، يعني مصدر معتمد. الترجمة اليسوعية تقول التالي عن مؤلف إنجيل متى، تقول: أما المؤلف فالإنجيل لا يذكر عنه شيء. تمام، هذا بالنسبة لإنجيل متى. أيضا مصدر آخر كتاب المدخل إلى الكتاب المقدس، حبيب سعيد، يقول تحت عنوان بشارة متى إنجيل الكنيسة الأولى، يقول: ولم يذكر، هذا قسيس اسمه حبيب سعيد، يقول: ولم يذكر لنا التاريخ اسم الكاتب الحقيقي، ولكننا ندعوه متى، وهو الاسم الذي عرف به هذا الإنجيل، لو نحن ندعوه هكذا، لكن التاريخ وكدليل لم يذكر لنا أن هذا من كاتب هذا الإنجيل. الآن ننتقل إلى الإنجيل الآخر، إنجيل يوحنا. إنجيل يوحنا، الحقيقة أريد أن أستدل بعبارة قالها القس فهيم عزيز رهيبة. قال: لا يعلم إلا الله وحده من الذي كتب هذا الإنجيل. يقصد إنجيل يوحنا. قال هذا الكلام في كتابه مدخل إلى العهد الجديد، الفصل الأول، الإنجيل والرسائل، يقول: لا يعلم إلا الله وحده من الذي كتب هذا الإنجيل. أيضا مصدر آخر، الترجمة اليسوعية، تقول عن كاتب إنجيل متى: أما المؤلف وتاريخ وضع الإنجيل الرابع الذي هو إنجيل متى، فلسنا نجد في المؤلف نفسه أي دليل واضح عليهما، وربما كان ذلك مقصودا. لا يعرف أي شيء عنه، عن إنجيل متى. هذا عن إنجيل يوحنا، عفوا. هذا بالنسبة لإنجيل يوحنا. ننتقل الآن إلى إنجيل لوقا. بداية، هو لا يوجد دليل تاريخي أن لوقا هو الكاتب،
وحتى لو سلمنا أن لوقا هو الكاتب، فلوقا بالاتفاق لم يكن تلميذ للمسيح، يعني لم يكن شاهد على هذه الحادثة، لم يراها بعينه، إضافة أنه لا يوحى له. أعطيني أنا أطلب من الأستاذ يعطيني نصا واحدا في إنجيل لوقا يقول فيه لوقا أنا أوحي إلي. لا بالعكس، الإنجيل لوقا في بدايته يقول أنه تتبع كل الأمور بتدقيق وهكذا، يعني سمع كلام وتبع وكتب. فلوقا حتى لو فرضنا هو الكاتب فهو لم يكن من تلاميذ المسيح، إنما كان من تلاميذ بولس. الآن إنجيل مرقس أيضا نفس الشيء، لا يوجد دليل على أن مرقس هو كاتب الإنجيل. الدليل أولا، متى توفي مرقس؟ مرقس في أي سنة توفي؟ توفي مرقس في سنة 68 ميلاديا. الدليل على ذلك كتاب الكنيسة القبطية الأرثوذكسية والروحانية، المؤلف القمص تادرس يعقوب ملطي، يقول تحت عنوان القديس مرقس مؤسس الكنيسة المصرية، تحت عنوان استشهاده، يقول في عام 860 ميلاديا. جميل. طيب إنجيل مرقس في أي سنة تمت كتابته؟ تم الانتهاء من كتابته في أي سنة؟ تم الانتهاء من كتابته في عام 70 ميلادي. تمام؟ الدليل على ذلك كتاب التفسير الحديث، الكتاب المقدس العهد الجديد. تمام؟ يقول المؤلف هنا، يقول يحدد معظم العلماء تاريخ كتابة إنجيل مرقس بعد العام 70 ميلادي. طيب مرقس مات في 68 ميلادي وهو تمت كتابته بعد سنة 70 ميلادي، إذا ليس هو الكاتب، إذا في إضافة لم يكتبها هو، إذا هو وأيضا هو لم يكن من تلاميذ المسيح مرقس. ولو أنا أقول كلام غير صحيح فبإمكان الأستاذ إن هو يكذبني ويقول لي إن هذا الكلام غير صحيح. أنا كم ما زال معي وقت يا أخ همام؟ يكتب لنا كم ما زال لي وقت. تمام. الأمر الثاني، حادثة الصلب لم يشاهدها تلاميذ المسيح. الدليل أنه جاء في إنجيل مرقس حينما تم القبض على المسيح، حسب الأناجيل هذه تم القبض عليه فتركه، يقول إنجيل مرقس عن التلاميذ فتركه الجميع وهربوا، كلهم هربوا، لم يحضروا هذه الحادثة فهربوا. أعطيني تلميذا واحدا كان عند الصليب أثناء عملية الصلب المزعومة. وهنا نأتي إلى السؤال، كيف تريد مني أن أؤمن بعقيدة ذكرها هؤلاء الكتبة ونحن هؤلاء الكتبة لا نعرف من الذي كتب هذه الكتب؟ الأناجيل الأربعة لا نعرف من الذي كتبها، فكيف تريد مني أن أؤمن بها وأنا لا أعرف من كاتبها؟ كيف ذلك؟ يعني الآن معروفة في كل كليات التاريخ، حينما يريدوا تدريس معلومة تاريخية معينة ماذا يفعلون؟ يركزوا على أهمية المصدر. أولا على المصدر، يأتوا بالمصدر. ثانيا أهمية المصدر، صدق هذا المصدر. طيب أنت مطالب أولا قبل أن تستدل بهذه الأناجيل أن تثبت صحة هذه الأناجيل تاريخيا حتى نستدل بها في مثل هذه الأمور. يعني طيب نحن الآن أثبتنا أن الأناجيل الأربعة غير معروفين كتبتها بشهادة علماء المسيحية نفسهم، نسلم لك على فرض أن الأناجيل الأربعة كتبها يوحنا ومتى ومرقس ولوقا، على فرض نسلم ذلك. هل هؤلاء أصلا معروفين؟ هم نفسهم معروفين؟ يعني من هو لوقا؟ لا نعرف عنه شيء، لا نعرف عنه شيء. لوقا لا نعرف عنه شيء. طيب يوحنا، من هو يوحنا؟ أنا أطلب من الأستاذ في المداخلة يعطيني اسم رباعي فقط، الاسم الرباعي للكتبة الأربعة فقط. طيب مش الاسم الرباعي، الاسم الثلاثي للكتبة الأربعة. أنا لا أطلب منك تفاصيل عن حياتهم لأن هذا لا تستطيع أن تأتي به، ليس في أي تفاصيل عن حياتهم. هل تريد أن أعلق يعني حياتي الأبدية بمعلومة تاريخية كهذه بأناس لا نعرف تفاصيل عن حياتهم؟ إضافة هذا لو سلمنا لأن الكتبة غير معروفين، لا نعرف من كتبت هذه الأناجيل الأربعة، هل هم جن؟ هل هم من الإنس؟ هل هم مؤمنون؟ هل هم كفار؟ لا نعرف. ولو سلمنا أن الكتبة هم الأسماء الأربعة التي ذكرتها متى ولوقا ويوحنا ومرقس، فهؤلاء أصلا هم نفسهم مجهولون. الدليل أيضا على أنهم مجهولين، نفتح هذا المصدر، يقول مصدر قاموس الكتاب المقدس،
شرح كلمة مرقس الرسول كروز الديار المصرية، يقول عن مرقس: ولا يعرف شيء حقيقي عن حياته. تصور مرقس هذا واحد من الكتبة لا يعرف شيء عن حياته. تمام. أنا أرسلوا لي أن انتهى وقتي. تفضل يا أستاذ، لك الوقت، انتهى أنا وقتي. طيب تمام، أنا سمعتك للآخر. شكرا. بلش طبعا أنا عندي الساعة، بس أعتمد عليك يعني لما نبهني قبل دقيقة. نعم، أنا في واحد يحسب من الإخوة. طيب تمام. في البداية سلام المسيح لمن يقبل سلامه. المناظرة كان عنوانها الصلب بين المسيحية والإسلام، هذا عنوان المناظرة وليس صحة الأناجيل. فأنت رحت لمكان بعيد عن موضوع المناظرة يعني. أنا يا ريت نلتزم في هذا الموضوع. تتكلم عن الأناجيل الأربعة، المكان التاريخي. مثلا تكلمت عن إنجيل متى. لو رجعنا لكلام الآباء الأوائل مثلا في عندنا بوليكاربوس هذا تلميذ يوحنا كاتب إنجيل يوحنا. وترجع تقرأ فادر أنتيم، الآباء الأوائل، ما بتكلم لك على القرن الثالث والرابع، لا، في نفس القرن، بداية القرن الثاني، القديس بوليكاربوس هو تلميذ يوحنا كاتب إنجيل يوحنا، وقد قال إنه يوحنا كتب إنجيله. وبرضه كمان إيريناوس تلميذ القديس بوليكاربوس تكلم وقال إنه يوحنا كاتب إنجيله. وبوليكاربوس قال برضه نفس الشيء، متى هو من كتب إنجيله. فأنا ذلك من بداية المسيحية، من بداية يعني التلاميذ اللي التقوا، الآباء اللي التقوا مع التلاميذ. ذكرت لي برضو كمان الترجمة اليسوعية بتقول إنه الإنجيل لا يذكر عنه شيء. إنجيل المقصود، الكتابة مضبوطة، إنه كاتب الإنجيل لا يتكلم عن نفس الشيء، وهذا معروف. متى لما كتب ما قالش مثلا أنا متى كذا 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 أكتب، لكن هو معروف هذا الكلام. هذا اللي قصده الترجمة اليسوعية. بعدين تكلمت عن مرقس هو يوحنا الملقب بمرقس. حتى نميز بين، أنا بدي أقول لك مين هو مرقس، هو يوحنا الملقب بمرقس، عشان نفرق بين يوحنا كاتب الإنجيل ومرقس اللي هو كاتب الإنجيل مرقس. بعدين إذا بتيجي بتقرأ في أعمال الرسل إصحاح 12 عدد 12: ثم جاء وهو منتبه إلى بيت مريم أم يوحنا الملقب مرقس، حيث كثيرون مجتمعين وهم يصلون في هذا البيت. طبعا هذا البيت اللي كان يجتمع فيه، لما نتكلم هذا النص بيتكلم عن القديس بطرس لما اجى على هذا البيت، وهذا البيت اللي كانوا يجتمعوا فيه هو بيت مريم ام يوحنا اللي هو مرقس. هذا موجود. تعال نيجي نتكلم عن اقوال الاباء. مثلا مين اللي قال مثلا انه كتب انجيله؟ مثلا تعال عندك يوسابيوس مؤرخ الكنيسه في القرن الرابع، عندك بابياس من القرن الثاني، عندك يوحنا الشيخ، وعندك برضه هذول حكموا، هذول الاباء الاول قالوا انه هو مرقس كتب انجيله تحت اشراف بطرس. شو بقول؟ خلينا نقراها بالانجليزي. numerous other early church writers claimed he wrote, including Irenaeus, Tertullianus, حتى ترتليان وكليمنت اوف الكسندريا واوريجون وجيروم. هذول الكتبه the writers add that John Mark يوحنا مرقس كتب انجيله using the eyewitness account of Peter تحت اشراف بطرس. وهذا معروف يا اخي، يعني اذا بترجع كلام الاباء، الكنائس بتكتب بشكل عام، لكن اذا بترجع تدقق بالتدقيق فانت بتلاقي الاجابه كثيره. وده بدك كلام بتكلم لك عن مرقس، عن حياه مرقس، لكن موضوع المناظره هي الصلب بين المسيحيه والاسلام. انت قاعد تبعد يا اخي عن موضوعنا. بدك نعمل مناظره في موضوعيه الاناجيل، انا ما عندي مشكله، يعني بدك نحولها الان نحولها، ما عندي مشكله، بس احنا موضوعنا الصلب بين المسيحيه والاسلام. في نقطة أنت، فإحنا الأناجيل كلام الآباء من بداية المسيحية معروفين: يوحنا، بطرس، لوقا ومرقس، ويوحنا، لوقا، متى ومرقس. أنا في عندك تشويش يا أستاذ شيخ زين، عندك تشويش؟ لا أنا أسمعك جيدا، أنت واضح صوتك. طيب الآن واضح الصوت. حكيت لي لو اعتمدنا انه، فانا نتكلم يعني انا موضوعنا الصلب بين المسيحيه والاسلام، لكن انا اعطيك شويه معلومات يعني بسيطه حتى انت تراجع فيها، يعني بعدين نتكلم عن، اعيدك مره ثانيه، القديس بوليكاربوس
بابياس، إيريناوس، ترتليان، كليمند السكندري، حتى عندك كليمند الروماني، كليمند في روم. هذا يعتبر أول بابا بعد موت القديس بطرس تكلم، وله رسالته نفسه. هذا ترتليان عفوا كليمند له رسائل إلى أهل كورنثوس، ويتكلم وبيقتبس من الأناجيل اللي موجودة، وبيقتبس من الرسائل. فأنت لازم ترجع لكلام الآباء الأوائل. هذا الموضوع. ذكرت لي الآن مين؟ أعطيني اسم تلميذ واحد، لو اعتبرنا الأناجيل يعني موثوقة، أعطيني اسم تلميذ واحد شاهد عملية الصلب في البداية. سجل عندك. في عندك القديس بطرس لما قبضوا عليه مشى وراه. أنا في عندك صوت كثير يعني في صفير، أنا بسمع صوتي عندك زين. والله لا أدري، بس على كل حال أنت صوتك عندي واضح، أنا أسمعك واضح يعني لا يؤثر. بس أنا بسمع صوتك عندي، صوتي عندك مرتين بتكرر. لا أدري والله. أنا سامعك واضح من البداية، سامعك من البداية واضح، وبقي معك 5 دقائق. طيب أشكرك. القديس بطرس لما قبضوا على السيد المسيح راح وراه، والمسيح قال له لا يصيح الديك قبل أن تنكرني 3 مرات. هذا القديس بطرس. وراح التلميذ اللي كان مع بطرس اللي هو معظم المدارس المسيحية تقول إنه هو يوحنا، اللي كان له يعني له صلة قرابة برئيس الكهنة اللي أدخل بطرس. تعال نيجي مرة كمان على في وقت الصلب في إنجيل لوقا إصحاح 23 عدد 49. شو بيقول؟ وكان جميع معارفه ونساء كنا قد تبعناه من الجليل واقفين من بعيد ينظرون ذلك. شو بيقول؟ أعيد مرة ثانية. جميع معارفه ونساء كنا قد تبعناه من الجليل واقفين من بعيد ينظرون ذلك. برضو كمان في إنجيل يوحنا إصحاح 19 عدد 25 26 27. شوفوا بيقول وكانت واقفات عند صليب يسوع أمه وأخت أمه مريم زوجة كلوبا ومريم المجدلية. فلما رأى يسوع أمه والتلميذ الذي كان يحبه واقفا قال لأمه يا امرأة هذا ابنك. ثم قال للتلميذ هذا أمك. ومن تلك الساعة أخذها التلميذ إلى خاصته. إذا انطرد تلميذ واحد أو شاهد واحد أنا أقول لك بطرس يعني في إنجيل لوقا جميع معارفه كل اللي بيعرفوه كانوا يشاهدوا من بعيد. وبرضه عند الصليب كانت أمه ستنا مريم العذراء وأخت أمه مريم زوجة كلوبا ومريم المجدلية. وبرضه هو التلميذ الذي كان يحبه يسوع. فأنت طلب تلميذ واحد أو شاهد واحد أعطيك شهود يعني. فأنت بتعرف أنت حتى كمسلم تؤمن إنه حادثة الصلب وقعت بغض النظر عن الإيمان. حادثة الصلب وقعت. فأنت تتوقع حادثة صلب يسوع وقعت معارفه والناس اللي بيعرفوه راحوا كأنه ما في شيء يعني حدث يعتبر جلب في هذا الوقت راحوا. لا أنا جاي قاعد بجيب لك جميع معارفه كل اللي تبعوا يسوع تبعناه من الجليل حتى من الجليل واقفين من بعيد ينظرون. فأنا جبت لك شهود كثير يعني. فأنت بصراحة ما ذكرتش غير موضوع الأناجيل ورديت عليك الموضوع الأناجيل. موضوعنا الصلب بين المسيحية والإسلام وذكرت لي طلبت مني أعطيني شاهد واحد وأنا جبت لك شهود. وأنا الآن بقول لك يعني عندك في القرآن وما قتلوا وما صلبوا ولكن شبه لهم. أعطيني الدليل من هو الشبيه. أنا أطلب منك من هو الشبيه. البينة على من ادعى. أنت قلت لي في شبيه فأنا بطلب منك من هو الشبيه. لأنه بعد 600 سنة في هاي القرآن يقول وما قتلوا وما صلبوا ولكن شبه لهم. ماشي جيت عندك أوكي في شبيه. من هو الشبيه؟ أعطيني من هو الشبيه من مصادرك الإسلامية يعني إذا سمحت. أنا الأوان مكفي يعني أنا رديت على اللي أنت تفضلت فيه فخليني أستمع لمداخلتك القادمة وشكرا لك. انتهيت يعني من مداخلتك؟ أنا جاوبتك على الموضوع الأناجيل اللي هي أصلا حتى مش من موضوعنا وجاوبتك على سؤالك الأربع من هم الشهود وأسألك من هو الشبيه. جميل. من هو الشبيه بكل بساطة. تمام. إذا في عندك مصدر إسلامي يقول من هو الشبيه فقول لي يعني واسمعك وداخل في قديش معي ضل وقت انا؟ لا ادري والله الى الان ما ارسلوا لي لكن خليه يكتب لنا الاخ همام. ليش بس يحكوا لي اذا في وقت اضيف بعض المعلومات يعني اذا كان في وقت. في ممكن تقريبا دقيقة. كمل ما كان باقي لك يعني دقيقة ونصف تقريبا هيك.
كمل. طيب أشكرك. أنا سألتك من هو الشبيه. السؤال الثاني في سورة في سورة المائدة شو بقول؟ بسم الله الرحمن فلما الرحيم. قال عيسى ابن توفيتني مريم كنت أنت الرقيب عليهم. لا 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 اسمعني لا تستبق الأمور. قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا لأولنا. وآية منك اقرأ صح يا أستاذ. لأولنا، عفوا. ايش؟ لأولنا وليس لأولنا. لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. من هي؟ شو هاي المائدة؟ وشو هو العيد اللي انذكر هون؟ شو المقصود فيه بالعيد؟ طيب. لا تستبق الأمور، اسمعني حتى أكمل. لا، هو أنت كنت تريد أن تقول لي تلك الآية بس ما عاد عرفت فأتيت به. ما علاقة العيد بموضوع الصلب؟ انظر، أنت تقول غيرت الموضوع والآن تتكلم عن العيد والمائدة. ما علاقة المائدة والعيد؟ حسنا، سأرد عليك. أنت ليش؟ استنى شوي، أنت ليش بتقاطعني؟ مش اتفقنا إنه كمال وقتك أصلا. لا، انتهى الوقت. كتبوا لي إن انتهى الوقت. كتبوا لي إن انتهى. كنت أريد أن أقول لك. خلص ابدأ مداخلتك. أنا سألتك السؤالين هذول وشكرا لك. مش راح أقاطع، بس بلاش نقاطع بعض زي ما اتفقنا. طبعا أكيد، طبعا أنا ما قطعتك. طيب احسبوا لي من الآن سأبدأ مداخلتي يا إخوة. طيب، أولا يقول الأخ المناظرة عن الصلب وليس عن صحة الأناجيل. لا، هذا موضوع أساسي. أنا بدأت بقضية يعني أهمية الأناجيل لأنك أنت ستستدل بها، وفعلا استدليت بإنجيل لوقا وأعمال الرسل. هذا ما استدلالك أنت. لذلك أنا أردت أن أنسف من البداية أن هذه المصادر لا يعتمد عليها. تمام. وأتيتك لم ترد على أي مصدر واحد من المصادر التي أتيتك بها أن الكتبة غير معروفين. يقول لي البابا الفلاني أو التلميذ الفلاني قال أن الكاتب هو متى. هل عندك سند يصل إلى هؤلاء؟ ليس عندك أي سند. أنت تنقل مراجع لا نعرف سندها، لا نعرف سندها بالضبط، لا نعرف هل هذا المصدر موثوق أم لا. أنت لم تعطي هذا أبدا. أنا سأتيك من داخل الإنجيل أن ليس متى هو الكاتب. في إنجيل متى الإصحاح 9 والعدد 9 يقول وفيما يسوع مجتاز من هناك رأى إنسانا جالسا عند مكان الجباية اسمه متى، فقال له اتبعني، فقام وتبعه. هل هذا الكاتب متى؟ هل هذا الكاتب متى؟ لو كان الكاتب متى لكان قال هكذا وفيما يسوع مجتاز من هناك رآني، وليس رأى إنسان. هذا واحد ثاني ينقل رآني جالسا عند مكان الجباية فقال لي اتبعني، وليس فقال له، فقال لي اتبعني فقمت واتبعته، وليس فقام وتبعه. هذا واحد ثاني ينقل القصة. هذا أولا. أيضا استدليت بسفر أعمال الرسل، ويؤسفني أن أقول لك أيضا أعمال الرسل مجهول مكاتبه. الدليل على ذلك افتح كتاب قاموس الكتاب المقدس شرح كلمة سفر أعمال الرسل. يقول هذا المصدر ومع أن الكاتب لا يذكر اسمه سواء في البشارة أو في سفر أعمال الرسل، بل أضيف لك تاريخ كتابة سفر أعمال الرسل مجهول. جاء هذا الكلام في كتاب تفسير العهد الجديد. يقول تحت عنوان مكان الكتابة: إذا كان تاريخ أعمال الرسل غير مؤكد فإن مكان كتابته وموقع القراءة الذي أرسلت إليهم أكثر غموضا أيضا. يعني حتى سفر أعمال الرسل الذي استدليت به مكان كتابته غير معروف، أيضا الكاتب غير معروف. هذا أولا. ثانيا يقول عن أنا سؤالي كان كالتالي. قلت لك أعطيني تلميذا واحدا كان عند الصليب. ركز جيدا. سؤالي كالتالي: عند الصليب. أتحداك تعطيني نص واحد يقول إن بطرس كان عند الصليب. بطرس كان موجود في المحكمة أثناء القبض عليه في المحكمة، وليس عند الصليب. في فرق. عند الصليب لا، ليس عند الصليب. هذا أولا. ثانيا يقول ما رديت أنت على نص الذي يقول فتركه الجميع وهربوا. لماذا لم ترد على نص عن التلاميذ أنهم حينما قبضوا على يسوع هربوا؟ ما رديت على هذا النص. أتيتني بنص آخر في إنجيل لوقا يقول وكان جميع معارفه هناك. تمام. أنا قلت لك من البداية لوقا ليس من تلاميذ المسيح، لم يكن موجود أصلا. كيف تستدل بشخص لم يكن موجود؟ لوقا لم يكن من تلاميذ المسيح، كان من تلاميذ بولس. كان من تلاميذ بولس، جاء بعد المسيح بسنوات ينقل ما سمعه من الناس، لكن ما رأى هذا الأمر بعينه، ما رأى أن جميع معارفه جاءوا. تمام. هذا أولا. ثانيا هو يفسر كلمة جميع بمعنى الكل، وهنا أنت ستكون يعني في قضية خطيرة. في نص قاله بولس
في كتاب المسيحيين يقول الجميع، ركزوا الجميع زاغوا وفسدوا. الجميع زاغوا وفسدوا. معروف المسيحيين يقولون المسيح لم يخطئ، لم يزغ، لم يرتكب أي خطيئة. طيب النص هنا يقول الجميع زاغوا وفسقوا، الجميع زاغوا وفسدوا. أنت الآن بين خيارين أحلاهما مر، إما تفسر كلمة جميع هنا بأن جميع البشرية أخطأت ومنها المسيح، فبالتالي تكون خرجت عن المسيحية لأن المسيحيين يؤمنوا المسيح لم يخطئ، أو تفسر كلمة جميع هنا في منها استثناء وهو المسيح. إذا أيضا كلمة جميع في كتاب النصارى لا تأتي بمعنى الكل. وفسر أيضا مثل هذا التفسير، فسروا بكلمة وكان جميع معرفه عند الصليب، أي لم يكن الكل، إنما مجموعة كانت، وباقي النص يقول من الجليل، هؤلاء كانوا من الجليل، لم يقل التلاميذ. والمعارف هل معارف المسيح هم التلاميذ؟ أنا أسألك، هل كلمة معارف تعني الذي تتلمذ على يديه؟ طيب أنا أعرف الشيخ أحمد ديدات، هل أنا تتلمذت على يديه؟ لا، لم أكن تلميذا عنده، لكن أعرفه. فالمعرفة لا تعني أنني موجود أو أنني تتلمذت على يديه. ثانيا فسري، أنت قلت الجميع معارفه، إذا تقصد الكل، إذا النص الآخر الذي يقول الجميع زاغوا وفسدوا يعني أيضا المسيح زاغ وفسد، لأن الجميع ليس فيها استثناء. هنا جاء للسؤال المهم والخطير، قال من هو الشبيه؟ وأنا أحييك على هذا السؤال. أولا القرآن الكريم ليس كتاب تاريخي وليس كتاب كتيب عائلة حتى يذكر أسماء الشخصيات وتفاصيل حياتهم وأين ولدوا وما أسمائهم وهكذا. لذلك نجد القرآن الكريم ذكر معظم الشخصيات لم يذكر اسمها. يعني تصور من أعظم الشخصيات الخضر معلم موسى في سورة الكهف، يعني موسى تعلم عنده وسافر وتعلم عنده ولم يذكر اسمه القرآن الكريم على الرغم من أهمية هذه الشخصية. تمام. أيضا القرآن الكريم لم يذكر أسماء مثلا أصحاب الكهف، لم يذكر أسماء أصحاب السبت، لم يذكر أسماء أصحاب الجنة، لأن القرآن ليس كتيب عائلة. إذا ذكر والله الشبيه، وأنا أسألك بالله عليك، يعني لو ذكر القرآن اسم الشبيه هل ستؤمنوا يا مسيحيين؟ أنا أسأل النصارى هل ستؤمنوا إذا ذكر اسمه؟ لا، لن تؤمنوا، والله لن تؤمنوا. تمام. لكن القرآن ليس كتاب كتيب عائلة حتى يذكر الشبيه بن فلان الفلاني وكان يسكن في المنطقة الفلانية. لا، القرآن ليس كتاب تاريخي وليس كتاب كتيب عائلة حتى يذكر تفاصيل حياة الشخص. ثم أصلا القرآن لم يذكر اسم الشبيه بسبب أن السؤال لم يكن عن الشبيه، والحكاية كلها لم تكن عن الشبيه. اليهود قالوا قتلنا المسيح، فرد عليهم القرآن وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم. تمام. لذا السؤال لم يكن عن الشبيه، فلماذا يجيب القرآن على شيء لم يطرح السؤال حوله؟ هم تكلموا عن المسيح. هذا أولا. ثانيا سيصر الأستاذ طبعا يقول لك لا أريد اسم الشبيه، وأنا الآن سأقلب عليك، أو مع احترامي لك سأقلب عليك السؤال، ما أقول للطاولة سأقلب عليك السؤال. إذا أنت أصريت عن أني آتيك باسم الشبيه، سؤالي لك ما اسم حسب روايات الأناجيل كان بجانبه لصان، صلبوا بجانب يسوع لصان، اذكر لي أسماء هؤلاء اللصان. أتحداك لو تعطيني نص من الإنجيل يذكر اسم هذين اللصان، أتحداك لا يوجد. إذن السؤال المنطقي يكون كالتالي: هل عدم ذكر الشبيه يعني عدم وجود هذه الشخصية؟ إذا قلت نعم فأنت ستنفي معظم الشخصيات في كتابك المقدس، ستنفي وجود اللصان اللذان كانا بجانب المسيح حسب زعمكم. ما اسمهم؟ ما أسمائهم؟ لا يوجد لهم اسم، لم يذكر لهم الإنجيل اسم. تمام. هذا أولا. ثانيا ذكر الأستاذ التلميذ الذي يحبه يسوع، لاحظوا ما ذكر اسمه، صح؟ لأن الأناجيل تذكر أن يسوع كان يحب تلميذ، تمام، ويسمونه التلميذ الحبيب. أعطيني نصا واحدا يذكر لي اسم هذا التلميذ الحبيب. واحد حبه يسوع، يعني شيء عظيم جدا، مع ذلك لم يذكر اسمه. والنصارى تاهوا في هذا، ناس يقولوا يوحنا وناس يقولوا غيرهم وهكذا. المهم يعني استنتجوا، لكن كنص من الإنجيل يقول اسم هذا التلميذ الحبيب لا. ثالثا أنت كان الأولى بك أن تبحث عن أسماء كتبت كتابك بدل الشبيه. أنت لا تعرف، ما جاوبتني عن اسم الرباعي للكتبة الأربعة، لوقا ويوحنا ومتى ومرقس. أعطيني اسمهم الرباعي، أعطيني تفاصيل عن حياتهم، لن تستطيع. تمام. هذا أولا. ثانيا أنا أتيت لك بنصوص من كلام علمائك أن كتبت كتابك مجهولين. أنت تسأل عن الشبيه الذي علمنا به
علم لا ينفع وجهل لا يضر، وناسيلي كتبت كتابك المجهولين لا نعرف عنهم شيء، لنا حتى لو سلمنا أنهم متى ويوحنا ومرقس ولوقا لا نعرف حتى اسمهم الرباعي، اسمهم الرباعي لا نعرفه. تسأل عن الشبيه، اذهب وابحث عن كتبة كتابك ومصادر الذين كتبوا كتابك. أريد أن أختم بهذا. في نص في كتاب المسيحيين في سفر يسوع، في سفر رعوث، تمام؟ هذا النص أريدك أن تجيبني عليه. سأذكر لكم الإصحاح الآن في سفر رعوث عفوا، لحظات فقط. أيوة، سفر رعوث، تمام؟ الإصحاح الرابع. هو يريد اسم الشبيه صح؟ أنا أريد اسم هذه الشخصية الآن. في سفر رعوث الإصحاح الرابع والعدد 1 يقول: فصعد بوعز إلى الباب وجلس هناك، وإذا بالولي الذي تكلم عنه بوعز فقال: مل، ركز في سؤالي، مل واجلس هنا أنت يا فلان الفلاني. كتاب النصارى يقول عن شخص: اجلس ومل هنا يا فلان الفلاني. فمال وجلس. من هو هذا الفلان الفلاني؟ أنا أعدك، أعطيك وعد مني، إذا ذكرت لي من اسم اللصان من الكتاب المقدس، اللصان واسم هذا فلان الفلاني وتفاصيل الكتبة الأربعة وكذلك اسم التلميذ الحبيب، سأذكر لك اسم الشبيه. انتهى وقتي، تفضل. طيب انتهيت؟ نعم انتهيت. طيب شكرا لك يا شيخ زين. في البداية انت حكيت، انا جبت لك كلام الاناجيل، اسماء الاناجيل، وتكلمت عن الاباء. يعني انا لما بقول لك مثلا بابياس، مش معروف بابياس، الاحرى انك تبحث عنه. لما اقول لك مثلا كليمند الروماني، مش معروف كليمند الروماني، بدك سنه. يعني لما يجي اول بابا ومعروف حتى الى رسائله في الكنيسه الكاثوليكيه او حتى غير الكنيسه الكاثوليكيه، بالاباء عند حتى الكنيسه الارثوذكسيه، معروف من هو، ومعروف من هو ترتليان، معروف من هو يوسابيوس مؤرخ الكنيسه، بتقول لي بدك سند؟ اذا هم ذكروا هذا الكلام، ما في عن وممكن يكون صحيح وممكن يكون كذاب، هذا كلام مش موجود عندنا، لانه بيتكلم عن اباء الكنيسه القديسين في بدايه. ذكرت لي برضه كمان عن انجيل متى، لانه متى ضربت لي مثل، هذا انه ما حكاش انه يعني عندما كان سائلا وجد متى وقال له وتبعه وكذا، المفروض يقول انا متى او انا كذا، انا كذا. هذا الاسلوب متبع في العهد الجديد وفي العهد القديم ايضا، مش بس في العهدين، تمام؟ وقال له كذا وقال له موسى كذا كذا الى اخره. فاذا انت تحتاج علي بهذا الاسلوب، انا احتاج عليك. ان عندك في القران: عسى ربه ان طلقكن ان يبدله ازواجا خير منكن. ربه مين اللي بيتكلم؟ يقول له الله بيتكلم في الايه القرانيه. فعسى ربه مين اللي بيحكي له؟ فارجع لطريقه كتابه الكتاب المقدس، مش حتى بالعهد القديم، بالعهد الجديد. ذكرت لك اسماء تلاميذ، قلت لي بطرس، جيب لي نص بطرس كان عند الصليب. انا ما ذكرت انه بطرس كان عند الصليب، انا ذكرت لك انه بطرس تبعه، لكن مين اللي كان عند الصليب؟ حكيت لك في انجيل لوقا: وكنا جميع معارفه ونساء كنا قد تبعناه من الجليل واقفين من بعيد. انت احتجيت علي بكلمه جميع جميع جميع، واعطيتني النص: الجميع زاغوا وفسدوا. اقرا النص: الجميع زاغوا وفسدوا واعوزهم مجد الله. البشر كلهم، احنا السيد المسيح معروف عندنا، حتى كان يتحدى اليهود: من منكم يبكتني على خطيه؟ من منكم يبكتني على خطيه؟ فانت اقرا النص والتفسير. هل في من التفاسير الجميع زاغوا وفسدوا واعوزهم مجد الله؟ هل قرات في التفسير الكاثوليكي ولا الارثوذكسي ولا البروتستانتي ولا اللاتيني انه النص هنا بيتكلم عن المسيح؟ او آية يقول لك يعني بمعناه في الآية القرآنية: الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم، الذين قال لهم الناس إن الناس. فأنت بتيجي تحتاج علي وهذا الكلام مذكور عندك، يعني يا ريت حتى تتابع التفاسير اللي موجودة عندي. ذكرت لي برضه كمان يوحنا الحبيب، لا ما ذكرش مين هو أو الحبيب، لا لم يذكر، لكن هذا الموضوع مش موضوع عقيدة. ذكرت لي موضوع رعوث، هذا الموضوع مش عقيدة. احنا نتكلم عن اسم الشبيه لانه في عقيده مسيحيه انت جاي تنقضها بعد 600 سنه
وتقول لي كلمتين وبس وما تحدثش؟ يعني مش انت عندك في القرآن وما انزلنا عليك الكتاب الا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه؟ احنا بصراحه المسيحيين مش مختلفين على موضوع الصلب. يعني وبتقول لي مش موضوع، يعني احنا بنتكلم مش اسماء تاريخيه. يا صديقي المسيح القرآن تكلم عن ميلاد المسيح وخصص صورة كاملة لأبو لهب، وأبو لهب مش أكثر أهمية من المسيح. بالعكس لما القرآن تكلم عن تفضيل الرسل قال تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. لما ذكر تفضيل الرسل ذكر تلميحا إلى موسى منهم من كلم الله وتلميحا ورفع بعضهم درجات وتصريحا عن عيسى ابن مريم الذي أيده بروح القدس. فأنت جاي تصحح عقيدة أفسدت الملايين وتعتقد إنه عقيدة الصلب يعني فاسدة وتقول مش ضروري منه هو الشريك. يعني أنت مسيحي طول عمره هو يعرف إنه في الدين المسيحي المسيح صلب كويس، فأنت جاي تقول له لا هو يعني في شبيه بس مش هو. طب مين هو الشبيه؟ شو الاحداث؟ شو اللي صار؟ ما عندي يعني حتى يعني استغرب انه ما فيش حديث صحيح مرفوع لرسول الاسلام يقول من هو الشبيه او القصه على الاقل. يعني حتى لما اجي اقرا تفاسير المفسرين يعني شيء قال يعني سيرجيوس، شيء قال تيتانوس، شيء قال سيرجيوس، شيء قال يهوذا، شيء قال يعني احد حراسهم. يعني طب تخيل انه الاناجيل تتفق على مين اللي مات. انا ما بتكلم على الاناجيل بس، انا عندك 4 اناجيل وعندك اعمال الرسل وسفر والرسائل وسفر الرؤيا كلها اتفقت على مين اللي مات. والموضوع انا شوف يا شيخ زين، لو الموضوع انه وقف انه عند الموت بس ممكن اخذ واحده معاه، لكن بعد الموت السيد المسيح قام وظهر لتلاميذه. النقطه يعني القصه لم تقف هون، فممكن اخذ واحده معك في هذه النقطه يعني. لكن حتى شيوخ المفسرين القدامى ما اتفقوش. والرازي شو قال؟ يعني قال وهذه الشهادات متدافعه متعارضه والله اعلم بحقائق الامور، والله اعلم بحقائق الامور. فانت بدك تقنع يعني بتقول لي لازم تذكر اسم الشبيه عشان تحط شوكه بعيون المسيح اللي بيجي بيقول لك مين هو الشبيه. انت ما عندكيش لا بالقران ولا حديث مرفوع للرسول والمفسرين اختلفوا، فكيف بدك مني اجي اصدق النص هذا؟ يعني عشان نكون منطقيين يا شيخ، حتى ما فيش تفاصيل، ما في تفاصيل نهائيه، ما في تفاصيل نهائيه. فانا مستغرب يعني صراحه. خليني اعطيك يعني من كلام شيخ الاسلام. قديش معي وقت يا شيخ زين؟ 4 دقائق ونصف. طيب يعني خليني اقرا لك من كتاب شيخ الاسلام ابن تيميه في كتابه مجموع الفتاوى فصل تحريف الانجيل صفحه 258. شوف قراءه حرفيه. فان قيل اذا كان الحواريون الذين ادركوه قد حصل هذا في ايمانهم فاين المؤمنين به؟ وبستشهد بالايه في سوره ال عمران وجعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا. شو بيقول؟ قيل ظن من ظن منهم أنه صلب لا يقدح في إيمانه إذا كان لم يحرف ما جاء به المسيح، بل هو مقر بأنه عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فاعتقاده بعد هذا أنه صلب لا يقدح في إيمانه، فإن هذا اعتقاد موته على وجه معين، وغاية الصلب أن يكون قتلا له، وقتل النبي لا يقدح في نبوته، وقد قتل بنو إسرائيل كثيرا من الأنبياء. واستشهد الآية القرآنية وكأي من نبي قاتل معه ربي كثير، وفي رواية ثانية وكأي من نبي قتل معه ربي كثير. هذا كلام ابن تيمية. يعني بعد شفت اختلاف بالتفاسير يقول لك إذا الحواريين التلاميذ شافوا هذا لا يقدح في إيمانه، ولو ما حتى المسيح لا يقدح يعني في نبوته، يعني لأنه في بني إسرائيل قتلوا أنبياء كثير. هذا كلام ابن تيمية يعني بعد كل التفاسير. فأنت تدافع عن وما قتلوه وما صلبوه ولم شبه لهم. من هو الشبيه؟ سألتك سؤال برضو كمان عن سورة عن المائدة ما جاوبتنيش. يا ريت تحط لي شو هو العيد اللي بيحتفل فيه
زي ما نقول وعيدا لأولنا وآخرنا. قلنا لك لأولنا وليس لأولنا، ما زلت تقرأ الآية خطأ يا أستاذ. لا تقاطعني، لا هذا قرآن، نحن لا نسمح في القرآن يقرأ خطأ، بس تصححت لك قراءة الآية. لما تطلع يا شيخ زين صححني وأنا لا في القرآن لا ننتظر ولا ثانية في التصحيح. تفضل كمل. سؤالي لك، ما هو هذا العيد وما هي هذه المائدة؟ الله يخليك لما تطلع صححني في قراءة القرآن وصححني في المفهوم واشرح لي هذا التفسير الآية، أكون لك من الشاكرين. عرفت كيف؟ تعال نجي نقرأ. يعني أنا أستغرب والله العظيم، إحنا يعني المناظرة يا الصلب بين المسيحية والإسلام، وأنت جاي يعني بتتكلم عن الأناجيل وموثوقية الأناجيل، بدك نقلب المناظرة نقلبها الآن عن موثوقية الأناجيل. ما أنا جاي أناظرك يا شيخ زين، أنا لا أؤمن بالقرآن إنه من عند الله، ولكن أتكلم لك فيه، مش موضوعنا وحتى حسب أنا اعتقادي وبحثي أؤمن إنه القرآن في تحريف حسب اعتقادي أنا، لكن أنا مش قاعد بناقشك على موضوع جمع القرآن أو عصمة القرآن، أنا قاعد بناقشك في موضوع الصلب. فأنت ليش بتروح هون وهون؟ صدقا أنت بتحاول تحكي هذا الكلام، لأنه إذا بتيجي تقرأ الأناجيل بتتكلم عن الصلب بكل صراحة، وتتكلم عن القيامة بكل صراحة. إذا نتكلم عن أعمال الرسل بتتكلم عن الصلب، إذا نتكلم عن الرسائل بتتكلم عن الصلب، إذا نتكلم حتى في سفر الرؤيا بتتكلم عن الصلب. عرفت كيف؟ فبصراحة يعني بدك نقلب المناظرة موثوقية الأناجيل نقلبها، ما عندي مشكلة، بس أنت يعني إذا تتكلم في موضوع الصلب نلتزم في هذا الموضوع. سألتك برضه يعني من هو الشبيه؟ لا تقول لي ما بيهمناش وكذا. أنا مسيحي، أنت بدك تدعو مسيحيين للإسلام، فالمسيحي اللي جاي يقرأ ويشوف وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم، مش حتى أنت مش شارح له بالتفصيل يعني شو اللي صار. يعني قلت لك أبو لهب وهو كافر، لا يعني القرآن خصص السورة كاملة. هل أبو لهب أفضل من المسيح؟ حاشا لله يعني. فأنت تيجي تقول لي ما بيهمني، بيهم المسيحي اللي بتدعيه لما بشوف عندك يعني الأناجيل تكلمت في تفاصيل، أنت عندك يعني مش معروف شو أنت تم الشبه، يعني مش معروف عندك لا مكان ولا زمان. يعني هل تم الشبه؟ انتهى الوقت. انتهى الوقت. طيب شكرا لك. أولا حتى تنظروا إلى قلب الكلام، الأستاذ قال هل أبو لهب أفضل من المسيح؟ قل هل أبو لهب أفضل من الشبيه؟ هكذا السؤال، لا تحرف الكلام رجاء. نحن نسأل عن الشبيه وليس المسيح. ما علاقة المسيح؟ المسيح موجود، تفاصيل حياته موجودة في القرآن الكريم. كيف تقول لي هل أبو لهب أفضل من المسيح؟ ثم ما هذا الاستدلال الغريب؟ طيب القرآن لم يذكر اسم الخضر، هل أبو لهب أفضل من الخضر؟ هذا استدلال عجيب غريب. الحكاية ليست أبو لهب ذكر اسمه لأنه كان حي على قيد الحياة. الله يريد أن يخبر أنت يا أبا لهب ستصلى نارا ذات لهب ولن تؤمن، وبالفعل لم يؤمن، وهذه معجزة قرآنية استمر 10 سنوات بعد نزول هذه الآية ولم يؤمن، وكان يستطيع أن يكذب هذه الآية ولكن لم يفعل. فقال له الله عز وجل إنه موجود، قال له أنت لن تؤمن وستصلى نارا ذات لهب. هذا هو الأمر. فكيف تقول لي أبو لهب أفضل هذا الكلام؟ طيب هذا أولا. ثانيا يقول عن عسى ربه من طلقكن، وهكذا تستدل بالآية اللي في سورة التحريم. هذا لغة عربية واسمه ضمير الغائب. هل كتابك كتب باللغة العربية؟ لا، كتابك باللغة اليونانية وباللغة العبرية وليس باللغة العربية. حتى تضرب مثال بالقرآن، قلت الذين قال لهم الناس إن الناس قد، ما علاقة هذا الكلام في هذا؟ ما علاقة الناس بكلمة الجميع؟ ما علاقة هذا؟ أنت لم تفهم استدلالي بالمناسبة في موضوع الجميع زاغوا وفسدوا. أنت فسرت كلمة جميع أي الكل. إذن الآية النص الذي يقول الجميع زاغوا وفسدوا أي الكل ومنهم المسيح، لن تستثني أحد. إذا استثنيت فاستثني في النص الآخر في إنجيل لوقا الجميع الذين يعرفونه كانوا متواجدين. لم ترد علي إن قلت لك هذه الشهادة كانت من لوقا، ولوقا لم يكن معاصر لهم. كيف نقل هذه الشهادة؟ نقل عن سمع. ما أعطيتني نص يقول فيه لوقا أنا أتكلم بوحي. لوقا ما يتكلم بوحي. أعطيني نص واحد يقول لوقا أنا أتكلم بوحي. تكلم قال نحن المسيحيين مش مختلفين. لا يا أستاذ، أنتم مختلفين. أنتم لا يوجد شيء أصلا اتفقتم عليه في عقيدتكم. لا اتفقتم على طبيعة المسيح، ولا اتفقتم على ألوهية المسيح، ولا اتفقتم على الثالوث ولا شيء. أنتم مختلفون فيما بينكم في كل شيء، ليس في الصلب فقط، حتى في الصلب. الدليل على ذلك
افتح معي، سأذكر لك الآن الطوائف النصرانية، وأنت قلت لي بعد 600 سنة. لا تكررها هذه، لأن منذ القرن الأول في ناس أنكروا صلب المسيح، منذ القرن الأول وليس بعد 600 سنة، منذ القرن الأول. أعطيك الآن شهادات في كتاب مسيحي اسمه المحيط الجامع في الكتاب المقدس صفحة 575، يتكلم عن طائفة مسيحية كانت تؤمن بكتاب اسمه رسالة بطرس إلى فيلبس. يقول ظاهريا عن صلب يسوع، يعني هذه الطائفة ظاهريا عن صلب يسوع لم يصلب في الحقيقة بل في الظاهر شبه به. هذا الكتيب هو رغم عنوانه إلى آخر الكلام. يعني هذه الطائفة كانت تؤمن أن المسيح لم يصلب بل شبه لهم. وأنت تعرف طائفة الغنوصيين يؤمنوا أن سمعان القيرواني هو الذي صلب وليس المسيح. أيضا في كتاب تاريخ الكنيسة لجون صفحة 79 يقول عن بدعة كانت منتشرة في ذلك الوقت، بدعة الدوستية اسمها. هذه البدعة يعني هم طبعا طائفة نصرانية قالوا أن يعني بدعة. فيقول في صفحة 79 ويقول عن هذه الطائفة، قال: ويقول بعضهم أن الذي صلب بدنا عن المسيح هو سمعان القيرواني. هذه الطائفة الدستية، هذه طائفة مسيحية في القرون الأولى. تمام. أيضا مصدر آخر يقول في شخص اسمه ماركيون، هذا مسيحي موجود في القرون الأولى، يقول عنه في كتاب تاريخ الكنيسة جون لوريم صفحة 87، يقول عن هذا الشخص: أول شيء هذا الشخص كان يقول: ومع ذلك فقد كان ماركيون له أتباع كثيرون. ثم يقول عن المسيح: بل ظهر فجأة وبطريقة إعجازية كإنسان، نعم، ولم يمت على الصليب. يقول التالي: بل ظهر فجأة وبطريقة إعجازية كإنسان كامل ولم يمت على الصليب. هذا ماركيون كان له أتباع كثيرون من المسيحيين. يقول: ولم يمت على الصليب ولم يدفن ولم يقم من القبر. هذا بالنسبة لمن؟ هذا ماركيون. لا أريد أن أعطل الوقت في الاستدلال بهؤلاء، لكن أكتفي أختم بهذا الاستدلال مذهب المصريين. تمام. ننقل لكم كتاب المنارة التاريخية. تصوروا مذهب الأكثرية المصريين في القرون الأولى كانت ماذا؟ أن المسيح لم يصلب. تمام. يقول التالي في كتاب في كتاب المنارة التاريخية في مصر الوثنية والمسيحية صفحة 188 و89، يقول: وعلى مذهب المصريين برمته أيضا، فإن مذهبهم كان يسوع لم يصلب بل شبه للناظرين. هذه طوائف، وفي طوائف كثيرة أنكرت صلب المسيح. لا تقول لي إذا بعد 600 سنة وبعد من هذا الكلام كله. لم تجبني. أنت قلت لي لم يذكر اسم يوحنا التلميذ المسيح، لم يذكر لأنه لا يبنى عليه عقيدة. كيف لا يبنى عليه عقيدة؟ أليس هذا التلميذ تقولون إنه هو أحد الشهود الصلب؟ أليس هذه عقيدة؟ تمام. ألا تؤمنوا أن هذا التلميذ كان من واحد من الكتبة ونقل لكم عقيدة؟ كيف تقول لي الأمر لا يرتبط بعقيدة؟ ولم تجبني عن اللصين اللذين صلبا بجانب يسوع، ما اسمهم؟ لم تذكر. لم تجبني عن فلان الفلاني المذكور في سفر الراعوث. لم تذكر لي الاسم الرباعي، ولن تذكر لكتبة الأناجيل الأربعة. قلت لي لا، ليس عندنا سند متصل عن هذه العنعنة والسند المتصل، هذه فقط المسلمون هم الذين عندهم هذا السند المتصل. أنت قلت لي، ذكرت لي أب من أباء الكنيسة الأوائل. طيب، الأب هذا من أباء الكنيسة الأوائل ذكر ذلك. هل عندك سند وثيقة تاريخية تؤكد أنه هو قال هذا الكلام؟ لا، ليس عندك. تمام. الآن ننتقل إلى موضوع نجاة المسيح. المصلوب حسب الأناجيل وهو على الصليب كان يقول: إلهي إلهي لماذا تركتني. هذه موجودة في الأناجيل ومقتبسة من نبوءة في سفر المزامير. نقرأ باقي كلام هذا المصلوب الذي قال: إلهي إلهي لماذا تركتني. تمام. ونرى هل هذا الكلام ينطبق على المسيح. نرى يقول: إلهي إلهي لماذا تركتني. هذا المصلوب يتحدث، ولاحظوا كلامه، وانتم يا عقلاء قولوا هل هذا كلام المسيح؟ يقول: إلهي إلهي لماذا تركتني، بعيدا عن خلاصي، عن كلام زفيري. إلهي في النهار أدعو،
فلا تستجيب، في الليل أدعو فلا هدو لي. هل المسيح كان لا يستجاب له يا أستاذ؟ المسيح قال في إنجيل يوحنا: وأنا أعلم أنك في كل حين تسمع لي، كل حين تستجيب لي. تمام؟ هذا الشخص المصلوب يقول في النهار أدعو ولا تستجيب لي، والمسيح كان مستجاب الدعوة. طيب هذا المصلوب يتكلم هكذا. نكمل كلام المصلوب، يقول: وأنت القدوس الجالس بين تسبيحات إسرائيل، عليك اتكل آباؤنا اتكلوا فنجيتهم، إليك صرخوا فنجوا، عليك اتكلوا فلم يخزوا. أما أنا، هذا المصلوب يتكلم، أما أنا فدودة لا إنسان. هل تقبل المسيح يكون دودة؟ هذا المصلوب يقول أنا دودة. هل المسيح كان دودة؟ حاشاه. طيب، أما أنا فدودة لا إنسان، عار عند البشر ومحتقر الشعب. هل المسيح كان عار عند البشر ومحتقر الشعب؟ بالعكس، في إنجيل لوقا قالوا عن المسيح: قام فينا نبي عظيم. تمام؟ ومحتقر عند الشعب. كل الذين يرونني يستهزئون بي. هذا التلاميذ، كل من يرونني، يعني التلاميذ رأوه. هل كانوا التلاميذ يستهزئون به؟ طيب، اتكل على الرب فلينجيه ولينقذه لأنه سر به إلى آخر الكلام. أنا أريد أن أسأل، هذا النص، هذا الكلام قاله المصلوب، قال إنه محتقر، وقال إنه هو دودة، وقال إنه هو لا يستجاب له. هل هذا ينطبق على المسيح؟ هذا ينطبق على شخص آخر، ينطبق على شخص آخر. أيضا أريد أن أستدل بنص آخر في سفر المزامير، أيضا الإصحاح 21. تمام؟ يتكلم هنا المسيح يقول: يا رب بقوتك يفرح الملك، وبخلاصك كيف لا يبتهج جدا. شهوة قلبه أعطيته، وملتمس شفتيه لم تمنعه سلاه. إلى آخر الكلام. أريد أن أقرأ لكم العدد 11. يقول المسيح كالتالي: لأنهم نصبوا، الرب أقصد، الرب يتكلم عن المسيح، يقول: لأنهم نصبوا عليك شرا، لأنهم نصبوا عليك أيها المسيح شرا، تفكروا بمكيدة لم يستطيعوها. تفكروا بمكيدة اللي هي الصلب ولم يستطيعوها. ماذا تفهم بما لا يستطيعوها؟ طيب، في مزمور، الآن ننتقل إلى مزمور 91 عفوا. تمام؟ كم مازال؟ يا ريت الإخوة يخبروني كم مازال من الوقت. سأتوقف ثواني بس حتى أعرف وقتي. اكتبوا لي يا إخوة كم بقي لي من الوقت. كم مازال؟ بقي دقيقة. طيب، لا أدري هل الدقيقة هذه ستكفيني أم لا، لكن أكتفي بهذه الدقيقة. أقول شيء، ما زلت أكرر وأعيد: إذا كنت تريد أن تتكلم عن الشبيه، أجبني عن هذه الأسئلة الثلاث. أعطني اسم التلميذ الحبيب، لأنه كان ينقل لكم عقيدة. لا تقول لي ليس لها علاقة بعقيدة، لكن ينقل لكم عقيدة. ثانيا، اذكر لي اسم فلان الفلاني الذي مذكور في سفر الرعوث. اذكر لي الاسم الرباعي للأناجيل الأربعة. أعطيني دليلا واحدا أن الكتبة هم الأربعة، ولو سلمنا هم الأربعة: متى ولوقا ويوحنا ومرقس. من هؤلاء؟ أعطيني تفاصيل عن حياتهم، أعطيني اسمهم الثلاثي وليس الرباعي. مرقس من أبوه يا جماعة؟ لوقا من أبوه؟ لا نعرف إلا أنه سوى مرقس بن أبو مرقس فقط. من أبوه؟ لا نعرف. طيب، لابد أن تجيبنا على هذه قبل أن تتكلم عن الشبيه. بالنسبة للمائدة والعيد وهكذا، أنت من تخرج عن الموضوع. موضوعنا عن الصلب وليس عن العيد، المائدة التي طلبها الحواريون. طيب، انتهى وقتي. طيب، أكملت؟ أبدأ؟ لحظة. تفضل. طيب، يعني سبحان الله، يعني لما بسألك عن المائدة، أبلش من النهاية. لما بسألك عن المائدة بتقول لي شو دخل الموضوع؟ احنا موضوعنا بعيد، وانت قاعد تتكلم على الاناجيل اللي ملهوش دخل، موثوقية الاناجيل اللي هو ملهوش دخل في موضوع الصلب. وانا قلت لك اكثر من مره، انا لا اؤمن بالقران، واؤمن القران حتى بالرغم من انه ليس من عند الله، هو محرم، ولكن ما بتكلم عن الموضوع لانه مش موضوعنا. انا لا اخرج عن موضوع المناظره. ذكرت لي، ابلش لك من الاخر للبدايه. ذكرت مزمور 21
وذكرت 91 طبعا انت ما كملتوش، يعني يا ريت يعني وانت بتذكر تجيب لي مرجع وتفسير مسيحي، يا ريت تجيب لي تفسير مسيحي، لانه انا لما بجيب لك ايه قرانيه ما بفسرهاش من عندي، ولا بتقبل اجيب ايه قرانيه وافسرها على كيفي، يعني يا ريت نكون منصفين في هذا الموضوع. في المزامير 21 يا ريت تجيب لي تفسير مسيحي، 91 يا ريت تجيب لي تفسير مسيحي، مزمور 22 برضه يا ريت تجيب لي تفسير مسيحي. السيد المسيح لما قال إلهي إلهي لماذا تركتني، كويس، وكان يستشهد من مزمور 22. بالفعل اليهود كانوا يستهزئوا في السيد المسيح، كانوا يقولوا له يا باني الهيكل وهادموا في 3 أيام، انزل عن الصليب إن كنت أنت ابن الله. كانوا يستهزئوا فيه وهو مصلوب، كانوا يستهزئوا فيه وهو مصلوب. حتى في القرآن وقولهم إن قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله، لما يجي نقرأ بالتفسير كيف بيقولوا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله؟ بالتفسير يقول لك يعني هو كان من طريق السخرية، إنه لا يؤمنوا فيه، وهذا موجود بالتفسير عندكم. فهذا بالنسبة للمزامير. ذكرت لي الطوائف المسيحية. طبعا هاي الطوائف غير مسيحية. تعال نيجي نتكلم عن الدوسدية اللي هي من فعل دوكية، الفعل اليوناني، يعني خيلة، وهذا موجود بالكنيسة الكاثوليكية. هاي الطائفة شو تؤمن؟ وشوف لي أنت تؤمن بهذا الإيمان؟ خيل لهم أنه ولد وعاش وتألم، فكانوا يقولون أن جسد المسيح مجرد خيال، بمعنى خيل إليكم أنه جسده هو كان يمشي، كان يوكل، كان يقعد مع التلاميذ، صلب لكن هذا كله خيال، جسم هلامي ليس جسم مادي. لكن السيد المسيحيين يؤمنوا أن المسيح والجسد، وأنت كمسلم تؤمن أن المسيح جسد مش خيال. إذا بدك تمشي مع الطائفة هاي فأنت بتنقض إيمانك الإسلام. الباسيليديين وكتب عنهم القديس إليناوس ويوسابيوس مؤرخ الكنيسة، شو بقول هذا الإيمان تبعهم؟ المسيح هو عقل الآب، هذا تفسيره يعني، وهو قوة إلهية غير مادية، عشان هيك لا يجوز أنه يموت. فوضع شبعه على سمعان القيرواني، وتم خلق 365 روح وسماء، ولكل سماء لها حاكم من الملائكة، وإله العبرانيين هو كان زعيم الملائكة في السماء الدنيا. هذا يعني يخالف العقيدة المسيحية ويخالف انت عقيدتك الإسلامية. كيف بدنا ندخل فيهم؟ هذول مش مسيحيين مهرطقين. وعندك برضه طوائف مثل عفوا والماسونية والماركسية، هاي الطوائف كلها مهرطقة، لكن نفس الوقت كانت تؤمن بألوهية السيد المسيح. فأنت تؤمن بهاي الطوائف؟ هاي الطوائف معروفة من وقتها إنها خارجة عن الإيمان، وانت يعني تستشهد فيه عليهم. طيب انا باجي بقول لك الاحمديين القديانيين يؤمنون بالقران اللي انت تؤمن فيه، يؤمن بالقران اللي انت تؤمن فيه، وشو بيقولوا؟ وما قتلوه وما طلبوه ولكن شبه لهم. بقول لك اللي كان على الصليب هو المسيح مش شبيه له. واليهود فكروا انه قتل، ولما انزلوه ودخلوه بالقبر كان مغمى عليه وصحي وراح. نظرية الإغماء أكيد قرأت عنها. أستشهد عليك القديانيين، تقبل أنت أستشهد عليك فيهم؟ أنا بالنسبة لي إذا بستشهد عليك فيهم المناظرة انتهت، يعني أثبت إنه كان على الصليب هو المسيح، وبروح بناظر واحد قدياني وبنتكلم موضوع إنه هل مات ولا لا. فأنا ما بستشهد عليك، فأنت بتستشهد عليك بطوائف مهرطقة غير مسيحيين. يعني يا ريت تكون عادل ومنصف بهذا الكلام. احنا اتفقنا، انت سالتني قلت لي اجيب لك من الشيء اللي انت تؤمن فيه، وانا مش قاعد بخرج عن النص، انا قاعد بلتزم في موضوع المناظره باسم المناظره، وما بستشهد عليك من القديانيين اللي يؤمنوا نفس الايه انت تؤمن فيها، يقول اللي كان على الصليب هو المسيح. ذكرت برضو كمان يوحنا الحبيب. هو شوف، يوحنا كاتب انجيل يوحنا، هذا ما فيش عليه كلام، وقلت لك القديس بوليكاربوس تلميذ يوحنا كتب هذا الكلام، قال ان يوحنا كتب انجيل. لكن كلمه يوحنا التلميذ الذي كان يحبه المسيح هذا مش معروف. بعض المدارس المسيحيين يقولوا انه هو يوحنا، لكن هذا لا يؤثر في العقيده. انا بتكلم لك في شيء اسمه عقيده. يعني برضه كمان ذكرت لي انه لما جبت لك عسى ربه انطلقه الضمير الغائب باللغه اليونانيه. ما بعرف قاعد بتكلم لك، انا بحاول اوصل لك فكره انه طرق
يعني كتابة الأناجيل مش بس العهد الجديد، حتى العهد القديم فيها وكان وكان وكان. هذا طرق كتابتهم. علقني على كلمة جميع معارفه، الجميع زاروا مسجد. كويس؟ طيب يا سيدي، ما أنا قاعد أقول لك جيب لي تفسير مسيحي، كاثوليكي، أرثوذكسي، بروتستانتي، لاتيني يقول إنه هاي الآية تعني السيد المسيح. بعدين شو الفرق بين كلمة جميع معارفه، جميع معارفه، وكلمة الجميع؟ في فرق. أنت قاعد تعمل تشمل. لما أقول لك جميع معارفه، هذا بعض من كل. مين معارفه؟ اللي تبعوه من الجليل. يعني كان له معارف من الجليل، المسيح راح على اورشليم والتلاميذ تبعوه، معارفه تبعوه. فانا مش عارف شو المشكله عندك. يعني ذكرت لي برضه كمان استشهد لك من انجيل يوحنا، وكانت الوقفات عند صليب يسوع امه واخت امه مريم زوجة كلوبا ومريم المجدليه. يعني ذكر الكلام. والتلميذ الذي كان يحبه يسوع، التلميذ الذي كان يحبه يسوع مش معروف. انا بدي امشي بالنهايه مش معروف. هل هذا يخدم بالعقيده؟ لا تربطني بينه وبين يوحنا. كاتب انجيل يوحنا معروف والاباء تكلموا عنه، لكن التلميذ الذي كان يحبه يسوع بعض المدارس مثلا يقولوا قد يكون هو يحبه فلان الفلاني، والنصين اللي كانوا على اليمين وعلى الشمال هذول لا يؤثر في العقيده. انت بتقول لي برضه كمان في سوره ابو لهب، هل ابو لهب افضل من المسيح؟ انت تقول لي هل ابو لهب افضل من الشبيه؟ احنا قصتنا قصه المسيح. نسميه الشبيه سميه كذا على ايمانك، بس احنا قصتنا قصه المسيح. انت بتشهد، يعني القرآن يشهد إنه في شبيه. عرفت كيف؟ فالمفروض من الأولى إنه يحط قصة ولو يزيدها آيتين ثلاثة حتى تسكت المسيحيين. بتقولي لو الشبيه كان موجود راح تآمن، راح كثير من المسيحيين ممكن يآمنوا، كثير من المسيحيين ممكن يآمنوا. لكن لما تتركها يعني ولكن شو فيها لهم؟ أنا هسه بكل بساطة يعني بعمل بنفس الطريقة اللي أنت بتعمل فيها. بقول لك هاي الأحمديين قديانيين يؤمنوا إنه المسيح كان على الصليب وانتهينا. بالنسبة لي انتهت المناظرة. ذكرت لك كلام ابن تيمية. عرفت كيف؟ ذكرت لك كلام ابن تيمية، يعني خلاصة التفاسير. أنا ما بدي أروح أقرأ لك إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلى الجنة، لأنه عشان أكون أنا منصف. شو قلت ليش أنا منصف؟ التفاسير اللي بتتكلم إنه يعني رافعك إلي متوفيك بمعنى موت، بمعنى نوم. لكن أنا بتساءل، أنا بتساءل لما أقرأ كلمة متوفيك مشتقات متوفاك بلاقي هاي الكلمة 25 مرة وردت في القرآن، منها مرتين بمعنى نوم، وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار. وفي آية الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها. باقي الآيات إذا بمعنى موت، باقي الآيات إذا بمعنى موت. سورة يوسف رب قد أتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي وفي الدنيا وفي الآخرة توفني مسلم. هل توفني هو بمعنى نوم؟ وفي آيات كثيرة في سورة النحل الذي تتوفاهم الملائكة. يعني 25 آية تتكلم عن معنى وفاة بمعنى موت. نيجي عند سيد المسيح بمعنى ايش؟ نوم. انا بحط عليها علامة سؤال، يعني علامة سؤال. تعال نيجي نقرأ من حديث مثلا ابن سيرين مثلا، وهذا حديث صحيح لما نقول عن الرسول ثم يأخذ رجال من أصحابي ذات اليمين وذات الشمال فأقول أصحابي فيقال إنهم ما زالوا مرتدين على أعقابهم منذ فارقتهم، فأقول كما قال العبد الصالح عيسى بن مريم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم. ولما الله سأل عيسى في القرآن انتهى الوقت أنت قلت للناس تقولوني طب مو كذا. طيب خلاص بكمل من داخل الزر. يا ريت برضه جاوبني على صوت المائدة لأنه في صميم المناظرة. ماشي. أولا قبل أن أرد على الأسئلة، في مزمور يتحدث عن نجاة المسيح لابد نبدأ به. افتحوا معي
سفر المزامير 20. المسيح يتحدث عن نجاة المسيح، وهذا سفر المزامير هذا معروف عند التفاسير المسيحية أنه يتحدث عن المسيح. نقرأ معا هذا المزمور 20 ماذا يقول. العدد الأول يقول: ليستجيب لك الرب. الرب يكلم المسيح. ليستجيب لك الرب في يوم الضيق. أي يوم ضيق أشد من يوم الصلب أو محاولة الصلب؟ يستجيب لك الرب في يوم الضيق. ليرفعك اسم إله يعقوب. لاحظتوا؟ ليرفعك يا عيسى ابن مريم إني فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم. في الآية الأخرى ماذا؟ إني رافعك إلي. وهنا موجود هذه الكلمة، ليرفعك اسم إله يعقوب. تمام؟ بعد يكمل العدد 2 يقول: ليرسل لك عونا من قدسه. الرب يرسل عون للمسيح. ليرسل لك عونا من قدسه ومن صهيون ليعضدك. العدد 3 يقول: ليذكر كل تقديماتك إلى آخره. في العدد 4 انظروا ماذا يقول العدد 4: ليعطيك حسب قلبك. حسب قلب المسيح يعطيك. المسيح كان في البستان حسب إنجيل لوقا يدعو ويقول: يا أبتاه إن أمكن فلتعبر عني هذا الكأس، كأس الصليب والألم. لم يكن يريده والرب استجاب له. تمام؟ ثم العدد 5 هنا مهم جدا. يقول العدد 5: نترنم بخلاصك وباسم إلهنا نرفع رايتنا ليكمل الرب سؤلك. العدد 6 يقول: الآن عرفت أن الرب مخلص مسيحه. مخلص مسيحه. ماذا تفهمون يا عقلاء بمخلص مسيحه؟ هل معناها علقوا على الصليب وطعنوه وأذلوه وبصقوا عليه وقتلوه؟ هل هذا معناها الخلاص؟ معناها النجاة. ولذلك النصارى ماذا يقولون؟ آمن بيسوع تخلص، يعني تنجى. هذا معنى الخلاص. رد على هذا الكلام. طيب بالنسبة للمزامير لم ترد عليه. يقول: لا آتي بتفاسير مسيحية. تفاسير ماذا؟ تفاسير يفسرون لك معنى أنا دودة لا إنسان. تريد تفاسير يفسروا هذا؟ النصارى يقولون هذه دودة معناها المسيح. باختصار هذه التفاسير المسيحية. وأنا أسألكم الآن يا عقلاء، هل المسيح يكون دودة؟ بالنسبة للأحمدية شوفوا النكتة. يقول لك الأحمدية مؤمنين بالقرآن الذي يقول وما صلبوه، والأحمدية يقولوا صلبوه. مؤمنين بالقرآن. لا واضح مؤمنين بصراحة يعني. لو يقول لك الأحمدية مؤمنين بالقرآن وهم يقولون بعد النبي صلى الله عليه وسلم في نبي والقرآن يقول خاتم النبيين. لا مؤمنين، واضح جدا مؤمنين. بالمناسبة أنا لم أستدل بهذه الطوائف لأنني أعتقد بعقيدتهم. أنت نفيت، قلت كل المسيحيين متفقين على صلب المسيح، وقلت لم ينكر أحد إلا بعد 600 سنة. أنا أتيتك بطوائف تقول المسيح لم يصلب. هذا افهم استدلالي. أنت معظم ردودك تفهم استدلالي بشكل خاطئ بالمناسبة. طيب في سؤال أنا نسيت الصراحة. في سؤال كرر على موضوع اللصان. نعم، يقول اللصان غير معروفين والتلميذ الحبيب غير معروف. طيب غير معروف يعني أنت معترف أنهم غير معروفين. قال لا، هذا لا يبني عليه عقيدة. وهل الشبيه يبني عليه عقيدة؟ لا، العقيدة هو عن موضوع المسيح. لذلك اليهود وغيرهم لم يسألوا هذا السؤال، لم يقولوا من هو الشبيه، لأنهم عارفين القضية عن المسيح. خلاص تم نفي أن المسيح قتل أو صلب، وما قتلوه وما صلبوه، انتهى الأمر. فالموضوع ليس عن الشبيه. تمام؟ يقول إن هذه الآية تضعها في وجه كل مسيحي وهكذا. هل إذا كان أنتم لم تكفيكم الآية وما قتلوه وما صلبوه، هل إذا ذكرنا لكم اسم الشبيه ستؤمن؟ والله لن تؤمنوا، والله لن تؤمنوا. نفس الشيء يقولوا طيب وين عاش هذا الشبيه؟ قلنا لكم عاش في الفلان الفلاني، في المكان الفلاني. طيب اعطونا دليل انه عاش في المكان. ويبدا هكذا. يا استاذ، القرآن ليس قصة حياة الشبيه. القرآن ذكر، انت قلت في البداية المناظرة قلت نص واحد عندك عن صلب المسيح. يا ريتكم انتم اتيتم بنص واحد عن الوهية المسيح يقول فيها انا الله. يا ريتكم اتيتم بهذا النص. انت تسخر الان من النص الواحد. ماذا تريد من القرآن؟ يعني يذكر لك 1000 نص وما قتلوه وما صلبوه وما قتلوه وما صلبوه 1000 مرة مثلا حتى تقتنع؟ خلاص واحد كافي، نص محكم واضح وما قتلوه وما صلبوه، انتهى الامر. هذا جعل المسلمون جميعا يتفقون أن المسيح لم يصلب ولم يقتل. بالنسبة للرازي الذي استدليت فيه الرازي يتكلم عن الحقائق المتضاربة عن كلام المفسرين وليس عن القرآن بالمناسبة. وبالنسبة لكلام ابن تيمية قلت أنه هو يتكلم عن أن إذا آمن أحد هؤلاء الحواريين، إذا يعني هو يفترض افتراض هذا لا يقدح في إيمانهم، هو يتكلم عن موت الأنبياء. أنتم لا تعتقدون أن المسيح مجرد مات على الصليب، لا، أنتم بنيتم عقيدة على ذلك، جعلتم المسيح رب.
وجعلتم هذا الرب علق على الصليب. لذلك بولس يقول لأنكم صلبتم رب المجد، في نص في كتاب النصارى يقول صلبتم رب المجد. أنتم لا تؤمنون أن هذا نبي الذي صلب، تؤمنون أنه رب. فالأمر تطور إلى عقيدة، جعلتم هذا الأمر عقيدة. آدم أخطأ، أكل من التفاحة، بعدين ما آدم ورثت خطيئته ورثت ذريته هذه الخطيئة، وبعدين لا لم يصلب آدم، إنما نزل المسيح على شكل إنسان وهو في داخله اللاهوت، واللاهوت اتحد بالناسوت، والناسوت لم يفرق اللاهوت لحظة واحدة ولا طرفة عين، والرب صلب. أنتم بنيتم عقيدة كاملة. لكن ابن تيمية هنا يتحدث إذا هؤلاء ظنوا أن هذا الذي صلب هو المسيح، هذا يتحدث هنا ابن تيمية قبل نزول الرسالة. لكن إذا نزلت الرسالة ووضحت وما قتلوه وما صلبوه انتهى الأمر، ليس هناك حجة أبدا. وهنا أيضا ابن تيمية يفترض افتراض. هنا أريد أن أسأل سؤال مهم جدا. المسيح شخصية معروفة، أنا سأقرأ عليكم نص الآن في إنجيل متى. تمام؟ المسيح كان شخصية معروفة يعرفه الجميع. تمام؟ لما أخذوا هذا المصلوب أخذوه في المحكمة وأرادوا أن يحاكموه، رئيس الكهنة أو مثل ما نسمي يعني القاضي اليوم، حينما كان يسأل المصلوب الذي أمامه، تصوروا ماذا قال. اقرأوا إنجيل متى الإصحاح 26 والعدد 63. يقول له: فأجاب رئيس الكهنة وقال له: أستحلفك بالله الحي أن تقول لنا هل أنت المسيح ابن الله الحي؟ سؤال هنا، هل رئيس الكهنة لم يكن يعرف المسيح؟ يعني تصور اليوم مثلا نضرب مثال بشخصية مشهورة، كريستيانو رونالدو مثلا. تمام؟ رأيته في الشارع، أستحلفك بالله هل أنت كريستيانو رونالدو؟ هل هذا يعقل؟ هو شخصية مشهورة معروفة يعرفه القاسي والداني. لماذا هنا رئيس الكهنة قال له أستحلفك بالله؟ لا، ولاحظوا ما سأله قال له هل أنت المسيح، لا، حلفه، قال أستحلفك بالله الحي قل لنا هل أنت المسيح ابن الله الحي؟ موجود أمامه على فكرة، يقول له هل أنت المسيح؟ لماذا هذا؟ هذا يذكرني بقول الله عز وجل: وما قتلوه يقينا. هم حاسين على فكرة الشبيه، حتى وإن كان شبه، لكن لن تكون الملامح 100%، أكيد في شوي بعض الخلاف. لذلك الله عز وجل قال يعني وما قتلوه يقينا، هم غير متأكدين، كانوا شاكين هذا الذي أمامهم معقول هل هو المسيح، فحلفوه، وعارفين المسيح صادق، إذا حلف فسيحلف صادق. قالوا له أستحلفك بالله. أنا أريدك أن تجيبني على هذا السؤال، لماذا رئيس الكهنة قال له أستحلفك بالله أنت قل لنا أأنت المسيح ابن الله الحي؟ وهم كانوا يعرفونه تمام المعرفة، وكان شخصية مشهورة يلف يعني يدور في المدن ويشفي المرضى بإذن الله وهكذا. تمام؟ طيب ماذا أجاب المسيح؟ هل قال له نعم أنا المسيح؟ لا، لم يجب. قال له أنت تقول، بس انتهى الأمر. ما قال له والله أنا المسيح، أنت تقول، أنت هكذا تدعي أني أنا المسيح. ما أجابه بشيء، ساكت. وهذا يدل على أن هذا ليس هو المسيح، لأنهم شاكين فيه. كيف يعني أستحلفك بالله هل أنت المسيح؟ ما زلت أنت تقول. يقول له النص، نقرأ النص في العدد 64. قال له أنت قلت هذا، أنا ما قلت، لكن أنت قلت هذا. ولم يحلف له ويقول له أنا المسيح. ما زلت مصر على هذا السؤال. قلت لك قل لي من هو. لماذا رئيس الكهنة كان شاك في الشخصية الذي أمامه رغم أن المسيح كان الشخصية مشهورة؟ لم تجبني إلى الآن. تكلمت عن مريم وهكذا، مريم أنها كانت عند الصليب. طيب من نقل هذه الشهادة أن مريم كانت عند الصليب؟ لوقا في إنجيله، صح؟ طيب لوقا كان شاهد، لوقا كان موجود. باتفاقكم أنتم تتفقون على هذا أن لوقا لم يكن من تلاميذ المسيح، أي لم يعاصر هذه الحادثة، هو سمع كلام، سمع فقط. هل رأى؟ أنا أسألك هذا السؤال، هل رأى لوقا مريم عند الصليب؟ لا. أنا أيضا أجب لماذا إنجيل مرقس يقول فتركه الجميع وهربوا؟ لماذا؟ أختم بهذا قضية الصلب والتناقضات. كل قصة أو حادثة تاريخية فيها تناقضات اعلم أن هذه القصة غير صحيحة. الدليل أن هذه القصة تناقضات. طبعا لا نستطيع أن نأتي بكل التناقضات لأنها كثيرة، لكن أنا أريدكم أن تقرأوا كتاب مسيحي اسمه اللاهوت المسيحي والإنسان المعاصر. الجزء الأول لمؤلف مسيحي
تمام، من علماء المسيحية، يقول في صفحة 211، انظروا ماذا يقول. يقول أن من يقرأ سيرة قيامة المسيح في هذه الأناجيل، قيامة متعلقة طبعا متعلقة بالصلب، قيامة المسيح في هذه الأناجيل يصطدم أولا بما فيها من اختلاف، فيها اختلافات. ما سبب الاختلافات؟ إنهم ما شاهدوها، كل واحد يحكي بكلام، ما صلب في الساعة الثالثة، وواحد يقول صلب في الساعة التاسعة، وواحد يقول في الساعة الفلانية، وهكذا. أنا أتيكم باعتراف مسيحي، مؤلف مسيحي يقول بما فيها من اختلاف في سرد الأحداث التي رافقت هذا الحدث الأساسي في الإيمان المسيحي. ثم يقول فهناك أولا، يضرب مثال بعدها، فهناك أولا اختلاف في تحديد النسوة اللواتي ذهبن إلى القبر، والاختلاف الثاني في تحديد الأشخاص الذين ظهر لهم المسيح، وأصبح يضرب أمثلة بهذه الاختلافات. أنا انتهى وقتي. تفضل، انتهى وقتي. جاوبت 10 دقائق حسب الساعة اللي معاي، لا، أنا عندي إخوة يحسبون، أنا رأيت الآن كتبوا انتهى الوقت. أنا شايف عندي إنك طلعت دقيقة ونص. خذ دقيقة ونص يا سيدي، خذ دقيقة ونص. مش بيناتنا مش لا خلاف. طيب بس لحظة، خلينا نحسب هذه المداخلة الكم. هلا احنا هاي المداخلة الأخيرة إلي، يعني اتفقنا 4 مداخلات، أنت أخذت 4 مداخلات وأنا هاي المداخلة الرابعة. يعني أنا بعد هذه ليس عندي مداخلة؟ خلاص انتهينا يعني زي ما إذا بتحب نطولها شوي إذا الموضوع شيق. أنا كنت حابب لما سألتني الظهر، بس قلت لك إنه في عندي شوية ظروف يعني، بس أنا قلت لك بالمداخلة تزيد دقيقتين مش بيناتنا يعني، ما راح نختلف. طيب ممكن تعطيني دقيقة ولا تاخذ بدالي هذه الدقيقة؟ تفضل. خذ لك دقيقة زيادة وأنا أصير لي 11 دقيقة، ما في مشكلة. ماشي تمام. أختم بهذه القضية، أن أصلا رمز الصليب هذا لم يظهر إلا في القرن الثالث. تصوروا رمز الصليب الموجود على الكنائس ويحمله كل قسيس وهكذا، هذا لم يظهر إلا بعد في القرن الثالث. الدليل على ذلك كتاب اسمه ارتفاع الصليب، المؤلف القديس كيرلس أسقف أورشليم. يقول في صفحة 44، يقول وخلاصة القول ليس لدينا دليل على أن الصليب قد وجد في سنة 1326 حين زيارة القديسة فلانة فلانية إلى آخر الكلام. إذن قبل هذا التاريخ لم يكن الصليب هذا له قدسية معينة، ولم يكن موجود أبدا، لم يكن هذا موجود. تمام. أيضا بالنسبة للشبيه، لا تسألني عن الشبيه قبل أن تجيب عن من اللصين ومن تلميذ الحبيب، تمام، ومن فلان الفلاني الذي ذكره سفر رعوث، وتفاصيل حياة كتبة الأربع أناجيل، وتعطيني دليل أن أصلا هم الكتبة هؤلاء قبل أن تتكلم عن الشبيه. تمام. الآن أريد أن أذكر تناقض واحد أختم به. تناقض في أي ساعة صلب المسيح. لحظة أطلع لكم النص. طيب أطلع لكم النص، أقرأه الآن. في أي ساعة صلب المصلوب؟ في تناقض في الأناجيل في هذا. مثلا إنجيل مرقس في ترجمة الفان دايك، مرقس الإصحاح 15 يقول وكانت الساعة 3 فصلبوه. الساعة كم؟ 3. طيب نفتح إنجيل مرقس نفسه هذا في الترجمة العربية المشتركة، يقول وكانت الساعة 9 صباحا حين صلبوه. طيب هو كان الساعة 3 ولا كان الساعة 9؟ طيب أنا كملت، تفضل. طيب كملت. طيب ماشي، خلينا نبلش لك أول شيء من الأوقات. إذا أنت بتدرس التوقيت اليهودي، كيف؟ تعرف شو معنى الهزيع الأول والهزيع الثاني والهزيع الثالث والهزيع الرابع. الهزيع الرابع تيجي الساعة 9، يعني 9 هي الهزيع الرابع. ترجمة، أنا برجع للنص اليوناني في مرقس، في الترجمة العربية المشتركة ترجمة تفسيرية بيحسبوها الساعة 9. تمام. لما نيجي نقول الساعة الثالثة اللي هو الهزيع الثاني اللي يصير بين 2 و3، ارجع اقرأ. أنا عشان كمان اختصار الوقت لأنه كل معي 11 دقيقة، ارجع اقرأ عن التوقيت اليهودي، وهذا موجود يعني تقدر تروح على التلمود تقرأ هذا الكلام. فما في يعني تناقض زي ما أنت شايف. بعدين
جيت لي بتقول لي انه الصليب اكتشفوه سنه 323 الكتاب. يا رجل يا رجل، انت بتتكلم عن القديسه هيلانا. الصليب اللي بتحكي عنه هاي قصه شعبيه معروفه. والصليب اللي بتحكي عنه القديسه هيلانا الصليب اللي صلب عليه السيد المسيح، اللي اكتشف سنه 329 حسب الكتاب اللي انت بتقراه. اما كلمه صليب هي معروفه من بدايه المسيحيه، حتى الرسول بولس بيقول فان كلمه صليب جهاله عند الهالكين، موجوده في الكتاب المقدس. اما اللي انت بتقرا فيه، انت بتقرا يعني في موضوع اخر. يعني سنه 329 القديسه هيلانا لما اكتشفت الصليب اللي صلب عليه المسيح، مش رمز الصليب. يا ريت ترجع تدقق على القيامه. شوف عالم النقد النصي بارت ايرمان هو ملحد. كويس؟ لما تيجي تقرا في اخر محاضراته يقول لك من النصوص الموجوده عندنا من التاريخ نقدر نعرف ان التلاميذ امنوا بقيامه المسيح من القرن الاول، وهذا بارت ايرمان. وانت بتعرف بارت ايرمان ملحد وعالم نقد نصي. قلت لي كمان هل شاهد لوقا مريم عند الصليب؟ يا رجل ركز معاي ركز معاي، انا قلت لك مش لوقا. في انجيل يوحنا اصحاح 19 عدد 25 26 27 شو بقول؟ وكانت وقتها عند السيد يسوع امه واخت امه مريم زوجة كلوبا ومريم المجدليه. هذا انجيل يوحنا، ويوحنا شاهد عيان. انا ما تكلمت عن لوقا. لوقا شو قال؟ خليني اصحح لك. يعني في انجيل لوقا اصحاح 23 عدد 29 وكان جميع معارفه ونساء كنا قد تبعنه من الجليد واقفين من بعيد ينظرون ذلك. هذا اللي تكلم عنه لوقا. اما اللي تكلم عنه يوحنا تكلم عن مريم كانت واقفه عند الصليب. فانت بجوز مخربط. اللي تكلم عن هذا النص هو يوحنا مش لوقا. بتفيد لنا امور كثير. القديانيين مختلفوا يا رجل. القديانيين انت بتقول عنهم غير مسيحيين غير مسلمين. فانت تيجي تستنكر علي لما اجي اقول لك السلطانيه والبوستيه وكذا غير مسيحيين. غير مسيحيين. انا بحكي لك ما حدش اختلف من المسيحيين اللي ماشيين على الايمان القوي. اذا انت بتيجي تقول لي ما حدش اختلف من المسلمين اللي ماشيين على الايمان القوي في موضوع المسيح من يصلب اللي كان في شبيه، بسكت. عارف ليش؟ لانه حسب ايمانك انت القديمين مش مسلمين، لكن هم يؤمنوا. انا استشهدت عليك لانك استشهدت عليك. يؤمنوا نفس القران اللي انت بتقرا فيه، نفس النص حتى نفس الايه. انت حكيت في الو قطع عنده النت. هو عنده 11 دقيقة صح؟ احسبوا لي يا اخوة. قطع عنده النت. حاول اتصل به من جديد. تسمعني؟ نعم اسمعك. تفضل كمل. بقي لك 5 دقائق. زين؟ نعم سامعك. متبقي لك 5 دقائق. تفضل. طيب انا فصل عندي بعرف شو المشكله. طيب لانك حكيت امور كثيره. في سؤال اللي انت مصر عليه. يعني في انجيل متى لما الكاهن قال له استحلفك بالله الحي. خلينا افتح عن انجيل متى واورجيك بالضبط شو اللي صار. في انجيل متى شو بقول له الكاهن؟ استحلفك بالله الحي ان تقول لنا هل انت المسيح ابن الله؟ انت بتقول لي يعني هو كان شاك فيه. صديقي يعني حاول نميز بس بين كلمه يسوع والمسيح. اليهود اللي هو المشيحه اللي هو المسيح. اليهود لما اجى المسيح يسوع عرفت كيف؟ لم يؤمنوا انه هو المسيح القادم. فكلمه المسيح اللي هي المسيح هم يعرفوا انه اسمه يسوع، لكن هل هو كلمه المسيح اللي هو الملك؟ لا يؤمن. عشان هيك هو ما متعرف على شخصيته وقاعد بيسأله هل أنت المسيح ابن الله؟ وقال له يسوع أنت قلت. إذا بترجع حتى بالنص اليوناني معناها نعم. وشو بقول له كمان؟ ما ضلش ساكت بس. قال له وأيضا أقول لكم
من الآن تبصرون ابن الإنسان. ممكن تعيد؟ أنت قلت معناها نعم، ما سمعت. أنت قلت معناها نعم. أنت قلت معناها نعم، هذا معروف بالنصوص هاي، وإذا بترجع للنص اليوناني معروف هذا. لا أنا لن أرجع، أنت أعطي المصادر كما أنا أعطي، تفضل. أعطينا أنت المصادر. معروف. وشو بيقول له كمان المسيح؟ وأيضا أقول لكم من الآن تبصرون ابن الإنسان جالسا عن يمين القوة وآتيا على سحاب. شو كانت ردة فعل الرئيس الكهنة؟ فمزق رئيس الكهنة حينئذ ثيابه قائلا قد جدف. شو التجديف عند اليهود؟ قد جدف، ما حاجتنا بعد إلى شهود، ها قد سمعتم تجديفه، ماذا ترون؟ أجابوا إنه مستوجب الموت. حينئذ مسقوا في وجهه ولكموه وآخرون لطموه قائلين تنبأ لنا أيها المسيح من ضربك. ليش قالوا المسيح الآن من ضربك؟ لأنه قال له أنت قلت معناها نعم. لكن شوف، أنا بدي أوضحك أو أحط لك نقطتين تركز عليها. النقطة الأولى، المسيح من اليهود لم يؤمنوا أن يسوع هو المسيح. الرئيس الكهنة بيقول له هل أنت المسيح؟ هو عارف إنه يسوع. النقطة الثانية، ليش قال قد جدف؟ لما قال له تبصرون ابن الإنسان جالسا عن يمين القوة وآتي على سحاب، هذه نبوءة في سفر دانيال. إذا بنقرأ سفر دانيال، خلينا أفتح لك، أنا ما عنديش برنامج نصوص يعني، أنا السؤال أنت سألته، بس نرجع لسفر دانيال في إصحاح 7 عدد 13. شو بيقول؟ كنت أرى في رؤى الليل وإذا ما سحب السماء مثل ابن الإنسان أتى وجاء إلى القديم الأيام فقربوه قدام فأعطي سلطانا ومجدا وملكوتا لتتعبد له كل الشعوب والأمم والألسنة. سلطان أبدي ما لن يزول وملكوته ما لا ينقرض. يعني المسيح بيقول إنه ابن الإنسان وتبصرون ابن الإنسان آتيا على سحاب بقوة. هذه النبوة اللي موجودة في سفر دانيال. هذا بالنسبة لرئيس الكهنة. رئيس الكهنة دارس التوراة، دارس التناخ، دارس التوراة، نبيين كثيرين، دارس هذا الكلام. فلما المسيح بتكلم له صورة الإنسان جالس عن يمين القوة آتي على السحاب، هذه نبوة دانيال. فأنت سألتني رئيس الكهنة لم يؤمن أصلا إنه يسوع هو المسيح، فهو يقول أستحلفك هل أنت المسيح؟ اليهود لم يؤمن إن يسوع هو المسيح. برضه كمان بتقول لي الشبيه، من هو الشبيه؟ قلت لك عن يوحنا كاتب الإنجيل، التلميذ الذي يحبه يسوع. مرة ثانية مش معروف هو مين. بعض المدارس النقدية المسيحية بتقول إنه هو قد يكون يوحنا فلاني. هاي أمور لا تؤثر بالعقيدة، أنا بسألك على سؤال يعني في صلب العقيدة، فبقول لي ما تسألنيش من الشبيه. مش راح أسألك من الشبيه، بس يا ريت حكيت لي المائدة هي شو تفسيرها. أنا طلبت بس تفسير شو هو، نعيد لأولنا وآخرنا شو تفسيرها. خلينا أختم بكلمتين في تفسير ابن عاشور، تفسير التحرير والتنوير. قراءة حرفية. يقول قوله إني متوفيك ظاهر معناه إني مميتك. هذا هو معنى هذا الفعل في مواقع استعماله، لأن أصل فعل توفى الشيء أي قبضه واستوفاه، ويقال توفاه الله قدر موته، ويقال توفاه ملك الموت أي أنفذ إرادة الله بموته. وأصرح من هذه الآية المائدة فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليه، لأنه دل على أنه قد توفى الوفاة المعروفة التي تحول بين المرء وبين علم ما يقع في الأرض، وحملها على النوم بالنسبة لعيسى لا معنى له، لأنه إن أراد رفعه لم يلزم أن ينام، لأن النوم وسيلة حينئذ للرفع. كلام من؟ تفسير من هذا؟ راجع ما سمعت تفسير من هذا الكلام؟ ابن عاشور، تفسير ابن عاشور التحرير والتنوير. كويس؟ وقوله تفسيره تعليقه على إني متوفي. اي طيب انا يعني ارى تدليسات بصراحه، لكن ما ادري يعني ليس وقتي. طيب كمل. انا اسمع يعني اتمنى تسمح لي فقط ندردش، يعني ناخذ ونعطي بعد ما تنتهي من الوقت. انت بتقاطعني. بعد ما ننتهي اعطيك المصدر، اوصل لك المصدر باي طريقه. كويس؟ واقرا وبعدين قول لي تدليس. انتهى الوقت قالوا طيب انتهى الوقت. نعم انتهى الوقت، يعني قاطعني وقلت لي انتهى الوقت.
على اساس يعني قطعتك في كل المداخله، هي ثانيه واحده الذي دخل. خذ هذه، خذ 5 ثواني اللي قطعتك فيهم، خذهم. كم دقيقه؟ خلاص انتهى هو الوقت اصلا. كم دقيقه؟ 10 دقائق؟ لا 11 دقيقه او 12. انا اسال الاخوان 11 دقيقه. اخذت انا دقيقه زياده وانت اخذت دقيقه زياده. خلاص ما دام انتهى الوقت اشكرك. طيب بس ممكن هل ممكن مثلا ندردش معا في بعض المصادر التي اتيت بها وانت والذي اتيت بها انا صدقني يعني دردشه بسيطه، يعني مثلا حول الشبيه. شيخ زين، ما انا رايتك يعني كذبت في نقاط، مع احترامي لك انا اريد ان ارد عليك يعني ناخذ ونعطي. ممكن تسمعني؟ تسمعني اذا سمحت. لما تكلمنا الظهر في توقيتك قلت لك انا انه عندي طلعه برا، يعني عندي شويه شغل، فقلت لك زيد بالوقت 10 دقائق 12 دقيقه مش اشكال، بس انا قلت لك ما بقدر انه نزيد المداخلات. عرفت كيف؟ لكن يا اخي انت عندي على الماسنجر وانا عندك، في اي وقت ممكن نحدد نعمل حوار في نقطه معينه يعني. لا بس اقصد يعني الموضوع مترابط والناس يشاهدون، فانا كنت اتمنى يعني ان رايت لك بعض النقاط غير صحيحه فاردت ان اناقشك. يا شيخ زين، انت طلعت موضوعنا كان الصلب بين المسيحيه والاسلام، انت رحت يعني ضيعت وقتك في موضوع الاناجيل، موضوع ثاني. انا ما عندي مشكله نتكلم. لا ليس موضوع ثاني، انت كل مناظرتك تستدل بهذه الاناجيل. طيب على يعني تريد تناقش ولا لا الان؟ انا استدلت فيها، طبعا استدلت فيها، ولا شو يعني؟ تمام. طيب انت قلت ان التلميذ الحبيب ليس عقيده. الايام جايه شيخ زين، الايام جايه ممكن نحدد موضوع حوار مش شرط مناظره في نقطه معينه، لا تخرج عنها انت ولا اخرج عنها. بس انا الان يعني اشكرك على استضافتي عندك في البث المباشر، والايام جايه يعني. لا خير، شكرا لذوقك وشكرا انك انت اعطيتني وقت كافي حتى ارد عليك. شكرا، مع السلامه. هذا دل على شيء، يدل على طيب اصلك واحترامك، فتشرفت بمعرفتك، وان شاء الله يعني الايام جايه ان شاء الله. ان شاء الله. شكرا لك. فاشكرك واستاذن منك يعني. مع السلامه. تفضل. يعطيك العافيه. يعطيك العافيه. اخواني الكرام، من يريد ان يعلق على المناظره سانهي هذا البث واقوم ببث جديد ان شاء الله، حتى يعني استطيع ان احمل هذا البث بسهوله. فيريد كل من يريد ان يعلق على المناظره الان ساقوم ببث جديد ان شاء الله، سانهي هذا. ماشي. السلام عليكم ورحمه الله. الشيخ رضا طبعا يريد ان يعمل مداخله ان شاء الله الان